ايا اديسن بدار لما حوستوش تفهموا كي يصرالي ابريا لا غير انتوما سبابية زوجتوها اكسبري اللي دهب شفايتني ولا بيكم غير طمع يلي مازال ربي يجيب فيكم خلاصي. ايا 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 صغري بريزون الشيخ عزيز. ايوا هي فوزية الصغيرة الشيراني محمود. طمعتوها مغري من يمينها ابو منوع. جاية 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 صديقو جاية. سمعتوها مغري بيني بينها أمور مديتوها لوحدة أخرى ولعبتوها على راسي. لما حوستوش تفهموا راني ابريا لكن انتوما سباب زوجتوها اكسبريا. ايا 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 خضر امين ديسكير وعرب الريم سارقون لاري تارقون اللي ذهب شفايتني ولا بيكم غير طمع يلي مازال ربي يجيب لكم خلاصية. لما حوستوش تفهموا يصرالي ابري لا غير انتوما سبابي بكيتوني بالدموع. ايها لمية من عند شيراني علي البهجي ميمون تاع الصديقة سكريبا محمد والشيراني. وعلى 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 حنان الملقى حنان القادية اللي ذهب شفايتني ولا بيكم غير معيونة يلي مازال ربي يجيب لكم خلاصي بوسيف. ما حوستوش تفهموا كي صرالي امري الزعل غير انتوما سبابي. تاع البوسي ديجون على لا بيسي صافيك خويا واري حبيبته امينه واري الهنيني عبد الله عزروني يعني السفير وكريمو قضية انا وحسن سلم لينا خضر الشميلي هي القادية حفيظ بن القاسم وعرب لاكوبون. وهذا صلوه هذا صلوه خضر حميد وسعيد بكاري نسيم فتحي وعرب الاباستي يحيى عرب التورني يحيى نص بلاطو. خضر فيصل ديسكو جوكي ونص بلاطو. يحيى عبد القادر ولد حسن واني ولد الغربي. ايا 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 محمد ايا ايا ايا. لما حوستوش تفهموا كي يصرالي من بعد من بعد من بعد. يعني مازال ربي يجي فيهم خلاصية. لما حوستوش تفهموا كي يصرالي من بعد après. يعني مازال ربي يجي فيكم خلاصية. اللي دهب شفايفني ولا بيكم غير صباح. ارجع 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 ارجع. اللي مازال ربي يجي فيكم خلاصية. يا عبد الحق بزاف بزاف كريم وزينة سني لفامي حاجي. ايوه هذه هنيه من عند خيزر نسموشن سامي اللاجونة بونوار محمد صقريطة وسعيد خيه سيف. هي اللي زيديتها اللي يستاهلوا كلمة ديتها. هي دادي الهايتش ونعربك وقدور. لما حوستوش تفهموا كي يصرالي ربيا. يعني مازال ربيا يجي فيكم خلاصية. سمعتوها مالغري بيني وبينها ابو مديتوها لواحد اخر ولعبتوها على راسي.